وين يا معلم زيم؟ زمان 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 على المقدمة بنت الكلب هي. ومثل ما بيقولكم الشامي، هو منزل غنية والناس ما بتعرف شو هي. متحمس كتير كتير. كل سنة بتعرفوا انتو يا حبايبي تشتعل موسم للاغاني، وبنزل الشامي، سيلاوي، الجديد عدي، فهدول كلياتهم بنزلوا، بس الكبير قرر ايمت رح ينزل الغنية. بما انه كبير الساحة حاليا هو الشامي، فالناس كلياتها عم تتبعه واحد تلو الاخر. كيفكم يا معلم؟ ورجعت لكم فيديو جديد لليوم. لا تنسى ال like والاشتراك وتحط لي تعليق حلو مثلك، ونزيل فعاس امه لزر الاشتراك معلم. بحياة شواربك تزيل فعاس زر الاشتراك، واذا كنتي بنت بحياة شواربك زيل فعاس. لا okay ما كتر عليكم حكي، نروح على اليوتيوب. لا اله الا الله. فعليا ما بدي اعيد المقدمة كلياتها مشان هي، فخلص عدوا حالكم ما شايفين انه كانت هون من اساس. طبعا يا حبايبي هذا الشامي من اول 19 ساعة 2,600,000 مشاهدة. خرجك تعملها جماعة السيلاوي اخر غنية محصور مدري بدي اكل مدري عطشان. حمادات اثبتوا وجودكم تحت بالتعليقات وبالاشتراكات قبل ما تشوفوا الفيديو. مبدئيا 4 دقايق ونص. روح يا معلم، دخلت مصرات وحركات وذهب ورولكس، اوه روز رايز. هلا بتحس مبدئيا الدخلة لحالها هيك ريحتها دولار، ريحتها يورو، ريحتها ين ياباني، ريحتها مصرات يا اخي، ريحتها مصرات. 4 5 خواتم ذهب على 3 فضة على رولز رايز عم بدخل فيها، والناس عم تصيحوا شامي شامي، وساعة الرولكس معلم والامور معه شامي شامي. الله الله الله، هذا مقطع عن جد يرفع له القبعة. اخ يا امي، درجة الغناء يلي بدي اوصل لها، درجة يعني يكون معي مصرات يلي بدي اوصل لها، انه حتى البودي جارد تبعي ينزل الشوفير يفتح له الباب، حتى هو ينزل ويفتح لي الباب. فهمانين يعني انت شلون؟ انت يلي تخوزقت من الدخلة هي، الشامي عمك رو وكريستيانو كمان. طبعا هون عبودة حبيبي، يعني انه عداك عن الدخلة يلي هو دخلها، بس نظرة عيونه هي اللي بتحكي. نظرة العيون وقت واحد بشوف هالكم الهائل من الجمهور كلياتها عم تنده باسمه وفي حب باتجاهه، يا اخي والله واحد هيك بحس حاله بمكان مرموق جدا. wow wow wow، كلمات بتفوز. بس هلا فعليا بكل اغاني الشامي هو بيحط لنا مقطع بحيث واحد يتداول في مخه وينطلق، لازم يكون هلا دوره. هلا كلمات حلوة يعني حبيتها، بس شو يعني فاعل ومفعول فيه؟ مين افتعل فيك؟ لا يا جماعة مزح، ها مزح. رميتني نحصاني ويا بلا خيا، خابوا كل زماني ويا وين رميتني نحصاني ويا بلا خيا. هلا هي الدخلة بأنواعها أنا حفظانها كتير، بس دخلته ورقصته هاي يعني ما بتطمن. عبود وين عم تروح تسهر حبيبي؟ متقل كلني؟ رميتني من حصاني ويا ميمن الخيال. هلا بحس عبودة انه صار معلق على كذا كلمة بكل غنية لازم يكونوا موجودين. هلا هو معلق الزلمة على غنية يا ميمة، يعني يا ماما، معلق على كلمة خيال، هي صارت ثالث غنية بذكرى، والا على الاغلب لازم يكون في كلمة سما او يا سما في هالغنية. خابوا كل زناني ويا ويلو شو خوان. اوه نسيت، يلا يلا للصراحة كمان. الكلمات بتفوز، بس يعني بحس هذا الطوق يلي مسكته وشلعته امها الشلعه هي. بتجوز ثلاث ارباع شباب الحارة علي الحلال. 300 ألف كيلو تقولوا ولا ايش؟ في مقطع قوي، في مقطع قوي لازم يصير هون. Wow wow wow. علي الحلال انا من هلا، من هلا بتوقع لكم انه هذا المقطع رح يضرب ترند، هذا بالذات. لك روح الله لا يردك والسما تشهد لك، مع رقصة الشام. لا مو بدون رقصة الشام، بس يعني في كتير ناس ولادين حرام بدنا نقول لهم روح الله لا يردك، فالعالم راح تستغل هالنقطة بحس. لا لا لا، يعني عدم المؤاخذة، أنا هالرقصة هاي ما لازم أكون متواجد فيها. روحوا واستمتعوا فيها لحالكم. لك ايوه كده دلعني. والله هي الرقصة يعني مثيرة للاستغراب، يعني هي مثيرة فعليا بس لغير الاستغراب. والله بحس هي حركة الشامي هيك يعني سراء من واحد. الله بحط لكم اياها. ابداع ابداع، الله الله ابداع معلم. ها هي كلها حركات اغراء للفتاة هديك. Okay حبيبي انت طالع لها رزمة دولارات من جيبك بتنغري وخلصنا من امها الغنية. اها okay خلصت بس هيك خلص نفقنا، السلام عليكم. هلا تقييمي للغنية انا الصراحة وقت سمعتها يعني مثل اي غنية عادية ما التفت لها ولا 1%، بس حاليا وانا عم بصور يا اخي الكلمات تبعيت الشامي والصوت والاحاسيس تبعيته بخليك انت يعني شيء يجذبك حتى ترجع تعيد وتسمع، تعيد وتسمع. هلا تقييم الغنية من ناحية فيديو كليب والرقصة فهو 10، ما حدا عملهم من قبلك، فعليا انت روح ادخل على حي الله night club بتلاقيهم كلهم عم بيعملوا مثلك يعني. هلا عن جد ولو خلينا نحكي شوي بجدية، انا من اكبر ال fan للشامي وبعشقه لهذا الزلمة الصراحة. مرات ما كان هون بتركيا ما راح اقعد اقول لكم كنت صاحبه وكان صاحبي ومن هالقصص البيض. وتقييم صوت وكلمات واداء ما في داعي احكي عليهم لاني كلياتهم بال top 1 حبيب. بس انا بحس انه الشامي كاسمه ما في داعي ينزل غنية ويتعب في الكلمات واللحن، يعني جيب حي الله كلمات ويغنيهم بفيديو كليب رح يضرب شيء اكيد. فانا مالي عم بهاجمه ولا لي عم بقول الغنية ما حلوة، بالعكس الغنية عجبتني، بس قصدي انه كاسم الشامي انت جيب اليوم حي الله غنية، جيب غنية هداك السيلاوي عطشان شبعان مرضان وحطها بقناة الشامي تلاقيها ضربت easy الموضوع. وهيك والله نزلت بيسان غنية وعدي والشامي. مين هذا عدي؟ علي الحلال نسفه فيديو بكره اخليه يطلع من احف راسه. اها بس نسيت شغله، انه بس انا توقعت الصراحة انه يعطينا حركة كتف وكتف من عوايده مثل غنية دوالي، والله طلعت حركة fantastic. ليش ما ترجع تعيدها؟ ليكو سرق منك عدي وعم بيعملها بكل اغاني. الامور عادي حبيب. وبس والله بحب اقول لك هاد كان الفيديو لليوم، فاذا انت من حمادات الشامي انزل اثبت وجودك وفعلي زر الاشتراك، وتشاو.